السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودوش اندينا شو كن ياجر هلو سلام الحمد لله رب العالمين انقدي شهادان لما ساز إن شاء الله شهادان ناسي زالن إن فيديو شيري بوست بمارك لبزوان اندي دارس أدرجو هلو أبي تكمل أقوما جر الحمد لله شكلت تمان كرا شهادة سيدي بسا وأنا أنجل ندوك جتري دي دامي أشهد الله إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله هي كسان أول إنجتا أشهد رقابها ربي ملي حق أنقبرما أكا هنجر نبينا محمد إرقما إساته رقابها أكا سمع إيسان اللي إرقما ربي تهو قبرتش ربي تهو رقابها الله أكبر الله أكبر مكاو في فيلة تقبدا سميرة سميرة دا مكان كي مكان كي أكن الرافنة جزاكم الله